ما تكسرش راسك وزير، كاين بزاف حاجات راح يتبدلوا في هذا القصر. مولاي راك حطها مولاي، سبحان الله هكا شفتك في المنام. رجاوي. نعم مولاي. راك تكذب. اسمح لي مولاي.